اسمع اخويا ميلود، اسمع اختي عائشة، داكشي اللي خلات الوالدة غنديروا ليه قسمه كيف ما قال الشرع. علاش الشرع يا ولد ميمتي قال لك تاخذ ال premier والوسط والفوق وتلوح لي انا واختك للسطح، نوليو نحسبوا النجوم، نقراو على الفلك باش انت تبقى لنا على خاطرك. اشوفوا نقول لكم، بلا صداع بلا غوات، الدار كاملة ديالي، انا اللي كنت كنسيقها من الفوق حتى لتحت. وها هي الورقة اللي دارت مع الوالدة المرحومة الله يرحمها، ها هي مشينا بها من الفوق حتى لتحت، حتى هي ها هي هنا بيديها وهنا برجليها. دابا اسمعي، اسمع، راه والله ما تخووا الدار، يا تندير معاكم شي حاجة اللي خاسرة. عندكم السطح ديروا عليه نجمه نمره، هو هذاك بغيتوه مزيان، ما بغيتوش راه نبدا نخربق ونخلط ونجلط. ياك السبع بغيتي دير ميسة وتجمع الحصيصه. واسمع القاصحه وليدي اش غادي نقول لكم، وطرطقوا لي وديناتكم مزيان. الدار راني بعتها. بعتيها؟ راه غنشير على بوك بهاد الحجرة هادي. بلاتي بلاتي بلاتي، كيفاش بعتيها؟ ويه وبعتها، وعرفتوا شكون اللي شراها؟ والفرملي اللي كان كيدق الوالدة البرا وهو اللي شراها. هادشي اللي بغيتو. ودابا والمخير بحميركم سرجوه وسيروا غنيو داك ال disque ديال الدار والدار والله ما خلاها، الله يرحم المرحومة. خرج من الدار يا ولد المشحومه، خرج. خل زيد. صباح الخير نعماس، الله يحفظك لينا والله يكبر بيك يا ربي، الله يعطيك نجاح فوق النجاح يا ربي، الله ينور طريق والله يخليك لينا. وقول داك الشيء عندك بالزربه، راني مشغول ما كتشوفنيش مبرزط. وغير بغيت نعماس احيطكم علما، داك الموظف المرتجي نعماس راه من نهار شديتي ال congé هو كيدور على المصالح المركزية ولا مركزية، كيشوه لكم نعماس في السمعة ديالكم. المرتجي موظف اللي ما تسمعش الحس ديالو في الادارة والمردوديه العالية، كيشوه ليا انا في السمعة ديالي. واش غادي نقول لك؟ والحماق هذا والله الا الحماق. لا نعماس هذا الشيء منين كنتي congé، ملي كنت congé نعماس راه كان كيدور على المصالح وكان كيطلق عليكم نعماس واحد الاشاعات ديال الدمار الشامل. قول لي بحال هاد الاشاعات اللي كيقول عليها، قول. واش غادي نقول لك نعماس؟ قال ليهم بانك انت ما قاري والو، انت عندك غير ال bac و bac حر، وال dossier اللي كيطيح في يدك كتاخذ عليه البينكا، وهذا الشيء هو اللي قالوه ماشي انا. وقال لهم وهذه هي الطامة الكبرى، عندك 17 فيلا شاريها بالكلاب ديالها، وهذا الشيء راه طلع. كمل كمل كمل. ونزيدك نعماس، قال لهم بانك هارف على شي 600 هكتار، هادو هارف عليهم ولد الذين، وماشي بعيد انك غادي تاخذ المدافع ديال سوق المعاكس تبيعهم حتى هما. ياك المرتجي ياك، وانا اللي كنقول عندي الرجالة في الادارة هما اللي هازين بيا الفوق ولا كيقول عليا هذا الشيء. بلاتي الا خليتها فك، الا خليتها فك المرتجين، احي ناري وليت كنحس براسي باغي نتشلل بالفقصه. وانت نعماس الله يرحم بها الوالدين لاباس لنا على ديك الورقة، ها باش ناخذ ال poste ديال المرتجين، وكن على يقين انك غادي تكسب مواطن صالح يخدم مصالح الادارة ويخدم المصلحة العامة. صافي كون هاني، انت مثال الموظف اللي كيبغي المصلحة ديال الادارة. انا من غدا غنصدر القرار بالتعيين ديالك في بلاصة ديال المرتجي، بلاتي تنشدك المرتجي، وكون على يقين من هادشي نعماس. شكرا. وجيبوا دولي برار المدير تشلل.